عمرك في حياتك ولا تعرفي حقيقة نوال ولا حقيقة ولادي. أنا ولادي ما وراء ال live، عمر وأبدا. تعرفي ليش؟ لأني عندي عام ونص ملي دخلت السوشيال ميديا. عام ونص وبداتهم لك كاع les vues. حنا ما على بالناش ب les vues، حنا نحبوا كاع les abonnés تاعنا، رانا قريب نوليو مليون ان شاء الله. نحبوكم كاع بلا les vues. حنايا ماما كل دقيقة تلقيها دايرة live، كيف حنا نقايموك نتفرجوك؟ راكي تلقيها كل دقيقه. قالت لك تتفرجيني وديري كيفي انا إيه؟ قالت لك كي تدخل live تلقى الباز يبكوا. وقالت لك بنتها انا ما نتفرجش ال live تاعها، والحمد لله، وما ندخلش ال live تاعها. في same time قالت لك انا كي نشوفك نشوف ولادك يبكوا. Make it make sense. You don't make sense. هنا ديري stop.